أهلاً وسهلاً بكم أعزائي الطلبة في الصف السابع في مادة البرمجة. سنبدأ رحلتنا في الوحدة الثانية برمجة الكائنات والخلفيات، ودرس جديد بعنوان الكائنات والخلفيات على المنصة الجزء الأول. لنتعرف على أهداف الدرس. عزيزي الطالب، أتوقع منك بعد التفاعل مع أنشطة الدرس أن تكون قادراً على أن: أولاً، تدرج كائناً من مكتبة الكائنات إلى المنصة. ثانياً، تحدد كائن في منطقة الكائنات. ثالثاً، تستخدم لبنات الاتجاه لتحديد اتجاه حركة الكائن في المنصة. رابعاً، تختار لبنات الموضع لتحريك الكائن من إحداثي لآخر على المنصة. أعزائي الطلبة، لنبدأ رحلتنا مع خطوة نحو الواقعية. دعونا نشاهد المشهد التالي. إنها بيئة تحت الماء. لو تأملنا جيداً، هذا المشهد صمم في سكرات. إنه يبدو حقيقياً، حيث توجد الكائنات مثل الكائنات البحرية، ويوجد لكل كائن مظاهر تجعل حركته تبدو واقعية، وأيضاً خلفيات تناسب المشهد مثل خلفية تحت الماء. وهناك الأصوات، كما يبدو واضحاً صوت الأسماك. إنها خطوة نحو الواقعية. في هذه الوحدة سوف نتعلم التعامل مع الكائنات ومظاهرها وأصواتها، وتخصيص الخلفيات بما يتلائم مع البيئة المناسبة. دعونا نتعرف الآن على المنصة، وهي مساحة العمل التي تضم الكائنات المستخدمة في المشروع. وبعد أن شاهدنا المشهد السابق، فإن المنصة عبارة عن المسرح، ولكل مسرح خلفية أو ديكور يتغير وفق الموقف في المسرحية، ويعتلي المسرح ممثلون ينفذون ما يطلبه المخرج حرفياً وبالترتيب نفسه كما تشاهدون. لنبدأ بالنشاط الأول: إدراج الكائنات من المكتبة. لنشاهد الصورة أمامنا. هناك مجموعة من الكائنات في المنصة. كيف يمكن إدراج كائن جديد؟ هيا نفكر. لإدراج كائن جديد إلى المنصة يوجد عدة طرق، ومنها الضغط على هذه الأيقونة: إدراج كائن من المكتبة. لنطبق ذلك، نضغط على اختيار كائن من المكتبة. ماذا يطلق على هذه الشاشة؟ مكتبة الكائنات، وتحوي مجموعة من الكائنات الجاهزة والتي يمكن إدراجها إلى المنصة، ويوجد فيها عدة تصنيفات ليسهل اختيار الكائن. والآن اختر الكائن طائرة بالضغط عليه بزر الفأرة الأيسر، ثم اختر موافق. ظهر الكائن على المنصة وفي منطقة الكائنات. لنضيف كائناً آخر، وليكن أسد. نختار التصنيف حيوانات. نلاحظ الناتج. أتعلم: يمكن إحضار كائن أو أكثر إلى المنصة من مكتبة الكائنات. دعونا نجيب على النشاط التالي. اختر الإجابة الصحيحة من بين الأقواس: مكتبة الكائنات، القط، المنصة. أولاً، الكائن الافتراضي في برنامج سكراتش هو القط. رائع. ثانياً، تمثل المسرح الذي يحتوي على خلفية وممثلين، أي كائنات. ممتاز. المنصة. ثالثاً، منطقة تحوي مجموعة من الكائنات الجاهزة من بيئة سكراتش، يمكن إدراجها إلى المنصة. أحسنت. مكتبة الكائنات. بارك الله فيكم. بهذا أنهينا الهدف الأول، فلنبدأ بالهدف الثاني. والآن النشاط الثاني: التعامل مع الكائنات المدرجة على المنصة. أولاً، سنقوم بإضافة الكائنات المطلوبة: الكائن بات، الكائن كراب السلطعون، كائن جوست الخيال، وحرف A من مجموعة الحروف.
أعزائي الطلبة، لاحظنا أن جميع الكائنات المدرجة على المنصة موجودة في منطقة الكائنات. تأملوا منطقة الكائنات جيداً. أحد الكائنات محاط بإطار أزرق وهو السلطعون إكراب. سنضيف لبنة تحرك 100 خطوة في منطقة البرمجة الخاصة بالكائن إكراب. الآن سننفذ ونلاحظ أي الكائنات سيتحرك عند التنفيذ. لنحدد كائناً بالضغط عليه ونضيف لبنة تحرك 100 خطوة، فليكن كائن الجوست. نلاحظ أن تحديد كائن السلطعون يظهر منطقة البرمجة الخاصة به ويجعله ينفذ لبنات الأوامر المضافة داخله، وبالمثل عند تحديد كائن جوست. أتعلم. أولاً، الكائن المحدد الذي يحيطه إطار أزرق اللون تظهر منطقته البرمجية ويكون جاهزاً لإضافة لبنات الأمر له. ثانياً، يمكن اختيار كائن آخر من منطقة الكائنات من خلال تحديده بإطار أزرق بالفأرة، وذلك بالضغط عليه. لقد أنهينا الهدف الثاني وسننتقل إلى الهدف الثالث. دعونا نتذكر لبنة اتجه نحو الاتجاه، والنشاط الثالث اتجاه الكائنات. إذا كانت قيمة الاتجاه 90 درجة فإن الكائن يتجه نحو اليمين، وإذا كانت قيمة الاتجاه -90 فإن الكائن يتجه نحو اليسار، وإذا كانت 0 يتجه نحو الأعلى، وإذا كانت 180 يتجه نحو الأسفل. والآن لنطبق النشاط الثالث اتجاه الكائنات. قم عزيزي الطالب بإضافة الكائنات المطلوبة لتنفيذ النشاط. نحدد كائن السهم ليتم إظهار منطقة البرمجة الخاصة به. سنقوم بإضافة لبنة اتجه نحو من مجموعة أوامر الحركة. لبنة اتجه نحو يمكن اختيار أي كائن من الكائنات. ننفذ اتجه نحو ونختار كائن أبل، ثم نختار لبنة اتجه نحو مرة أخرى ونختار الكائن إيروبلين الطائرة، ونختار الكائن بنانز، ثم كائن إكراب السلطعون. الآن ننفذ كل لبنة على حدة ولنلاحظ ماذا يحدث. اتجه نحو أبل. ماذا تلاحظون؟ لنكرر مرة أخرى. اتجه نحو إيروبلان. ماذا تلاحظون؟ اتجه نحو بنانز. اتجه نحو إكراب. نلاحظ أن كائن السهم يتجه نحو الكائن المحدد في اللبنة البرمجية. والآن لنتوقع قيمة زاوية الاستدارة لكائن السهم نحو كل كائن. ماذا تتوقعون؟ هل نتأكد من صحة توقع قيمة الزاوية؟ أولاً، سنجعل كائن السهم عند الموضع 0 و0 ويتجه نحو اليمين، ثم سنجرب بإضافة لبنة اتجه نحو الكائن أبل، ثم تحرك 100 خطوة. نلاحظ الناتج. سنضيف لبنة اتجه نحو الاتجاه 45 درجة، ثم تحرك 100 خطوة. نلاحظ الناتج ونقارن. لقد كان توقعنا صحيحاً. لنختبر الكائنات الأخرى بالمثل. رائع! لقد كان توقعنا لقيمة زاوية الاستدارة والاتجاه نحو الكائن صحيح. لنجيب على النشاط التالي. ضع علامة صح أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة الخاطئة. أولاً، الكائن يتجه يميناً ويساراً داخل المنصة نحو أي زاوية أحددها له. ما رأيكم؟ العبارة صحيحة. رائع! ثانياً، اللبنة اتجه نحو كائن أبل تجعل الكائن يتجه حسب قيمة الزاوية المحددة. ما الحل يا ترى؟
العبارة خاطئة، فهو يتجه نحو الكائن المحدد. ثالثاً، اللبنة اتجه نحو الاتجاه 90، تجعل الكائن يتجه بزاوية اتجاه الكائن المحدد. العبارة خاطئة، فهي تجعل الكائن يتجه حسب قيمة الزاوية المحددة. أنتم مبدعون! لقد أنهينا الهدف الثالث، وسننتقل الآن إلى الهدف الرابع. النشاط الرابع: استبدال الأماكن. ما رأيكم أن نقوم بمشاهدة النتيجة أولاً؟ لاحظوا حركة الكائنات. لاحظوا حركة كل كائن على حدة. إنها لعبة استبدال الأماكن، حيث يوجد لدينا 5 كائنات، وكل كائن يتحرك ليحل مكان الكائن المجاور له باتجاه دوران عقارب الساعة. كيف سنقوم بتنفيذ هذا النشاط؟ قم بإضافة 5 كائنات مختلفة على المنصة، واجعل اتجاه الكائن 90. ثانياً، لاحظ حركة الكائنات، إنها تعتمد على تغيير المواضع، وحتى نلاحظ انتقال الكائن سنستخدم لبنة انزلق. ثالثاً، سنجعل كل كائن يبدأ من موضع مختلف عن الكائنات الأخرى. رابعاً، سنكمل المقطع بجعل الكائن ينتقل إلى المواضع الأخرى بالترتيب، بدءاً من الموضع المجاور له، وهكذا. الآن لنجرب ونلاحظ. وحتى تستمر اللعبة دون توقف، سنستخدم لبنة كرر باستمرار. ننفذ ونلاحظ الناتج. بهذا نكون قد قمنا بجعل الكائنات تتحرك، ويحل كل كائن مكان الكائن المجاور له. إلى اللقاء في درس جديد من دروس الكائنات والخلفيات على المنصة، ودمتم بخير.